Point noir تتكلم، point noir تتكلم، البشر من تجاربه ما يتعلم. من أول الدنيا البشر في طبعه نساي، عايش على غدوة، عايش على اللي جاي، للماضي نساي ومن تجاربه ما يتعلم. Point noir تتكلم، ناس تجري على الآخرة، ناس تجري على الدنيا، شيء يألم. جوامع فارغة، قهاوي مليانة، نهار الحساب قريب والناس عميانة. Point noir تتكلم، البشر من تجاربه ما يتعلم. Point noir تحكي، تشكي، تفكر باللي جاي، سلاطن وحكام، زعماء ورؤساء في أقوى الديكتاتوريات في العالم جات، شوف بعينك اليوم وين مشات. Point noir تتكلم، point noir كانت نجم تمحيها، يسجلها لك التاريخ وما عاد حد ينحيها. نسمع في صياح وبكاء ونشوف في دموع أطفال صغار مساكن هاو ماتوا بالجوع. ديكتاتور بشكل جديد كاتب رجوع ومش باش يسلم. Point noir تتكلم، البشر من تجاربه ما يتعلم. في عز الصيف مش لاقي شربة ماء، علاش تتكلم؟ في ظلام الليل لو مقصوش شمعة لا، علاش تتكلم؟ زواولة دفنوهم بالأحياء وتقولي علاش تتكلم؟ Point noir تتكلم، البشر في حياته ما يتعلم. يساري علماني، يميني اسلامي، خذ مني نصيحة وما تغركش الاسامي. كان هبط في بلاد فيها البوليس يغطي على المسؤول، وال matraque وال lacrymogène والكرتوش في المسيرات يدور، الشعب مقهور. افهم وحدك اني رئيسه ديكتاتور. Point noir تتكلم، البشر من تجاربه ما يتعلم. تقعد point noir. ثورتنا ثورة حرية، ثورة كرامة وديمقراطية، الشعب ضيق، الشعب فد، طالب بعدالة اجتماعية. ثورتنا ثورة شعب صبر اللي صبر وفات الحد، طرد طرابلسية جاو طرابلسية جدد، مخداش العبرة من اللي فات، ما حبش يتعلم. ديكتاتور بشكل جديد كاتب رجوع وناوي ناوي مش باش يسلم. Point noir تتكلم، البشر من تجاربه ما يتعلم، باش تقعد له point noir.